السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن اختبار ال HIV. في بعض الأحيان بيطلع سلبي. هل هذا معناه إن هذا الشخص ما عندوش HIV، يعني ما عندوش إيدز؟ في الواقع احنا هنشرح هذا الموضوع، لأن في بعض الشباب بيحصل لهم وسواس بعد لما يعمل اختبار ال HIV ويلاقيه سلبي. هو بيحس بأعراض معينة، زي مثلا احتقان بالحلق أو جفاف بالحلق أو نقصان في الوزن أو تضخم في الغدد الليمفاوية في الرقبة أو طفح جلدي. كل هذه الأعراض بيشعر بيها الشخص ممكن تكون لها عوامل نفسية، ولكن هو طلعت النتيجة بتاعته نيجاتيف، سلبي. هو مش مصدق ان هو سلبي، وبالتالي بيضطر يعيد التحليل مرة واثنين وثلاثة، وبعض الأحيان بتصل إلى أكتر من 10 مرات إعادة لفحص ال HIV، وأيضا بيطلع سلبي. احنا عايزين نوضح حقيقة الموضوع دوت. بالنسبة للشاب مثلا، لو مارس علاقة جنسية غير شرعية خارج إطار الزواج، ممكن يعرض إلى ميكروبات وأمراض جنسية. طبعا أهمهم ال HIV، السيلان، الزهري، الأساليل الجنسية، وأيضا فيروس الهربس. من اهمهم طبعا ال HIV، لان هو ده اللي بيعمل قلق وتوتر عند هؤلاء الاشخاص، وبالتالي هو عايز يطمن على نفسه وعايز يعرف اذا كان ايجابي ولا سلبي، فبيروح المعمل يعمل الفحص. لكن مع الاسف لازم ان احنا نوضح ان هذه الفحوصات لل HIV اولا لازم ليها مدة كافية عشان يحصل انتاج للاجسام المضادة لهذا الفيروس. ده اللي احنا بنسميه فترة النافذة. فترة النافذة دي بتختلف على حسب نوع التحليل اللي انت هتعمله. يعني مثلا لو انت هتعمل الجيل الاول او الثاني، فترة النافذة دي بتستمر حوالي 3 شهور. يعني 3 شهور على بال ما نقول ان التحليل ده فعلا سلبي قطعيا. في بعض البلاد بتعمل الجيل الثالث، وده بيقعد حوالي فترة النافذة بتاعته حوالي 10 أسابيع، وبالتالي بعد 10 أسابيع انت سلبي قطعيا. في بعض الأماكن، وخصوصا في دول الخليج، وفي وفي مصر موجود أيضا، في بعض الدول في أفريقيا موجود أيضا فحص الكومبو أو الجيل الرابع، اللي هو بيفحص الأجسام المضادة وأيضا بيفحص الأنتيجين بي 24. ده الجيل الرابع ممكن يكتشف إذا كنت أنت سلبي ولا إيجابي قطعيا بعد حوالي 6 أسابيع. يعني بعد 42 يوم لو أنت سلبي يبقى أنت قطعيا ما عندكش HIV، ولا داعي لتكراره. طيب، في أنواع أخرى من الفحوصات اللي هي البي سي ار أو النات. النات اللي هو اختبار الانتيجين نفسه، ده ممكن يكتشف الفيروس بعد 9 ايام. يعني بعد 9 ايام لو انت سلبي قطعيا انت ما عندكش HIV. وطبعا في اختبار اخر بنعمله لو احنا عايزين، يعني لو طلع ايجابي وعايزين نعرف
عدد الفيروسات كام. بنعمل اختبار اللي هو الفيرال لود عشان نقدر نعرف كام عدد الفيروسات في المليمتر المكعب من الدم. طيب، طبعا بالنسبة لهؤلاء الأشخاص، لو احنا عملنا هذه الفحوصات في الفترة الزمنية اللي احنا بنسميها فترة النافذة، أو الفترة اللي هو لسه الأجسام المضادة لسه لم تنتج بدرجة كافية، ممكن يطلع الفحص سلبي، وبالتالي ده لا يعتمد عليه ك يعني نتيجة الاختبار. لازم بعد انتهاء فترة النافذة أو الفترة الكافية لإنتاج الأجسام المضادة ضد فيروس ال HIV. نحب أيضا ننوه إنه في نوعين من ال HIV، HIV 1 و HIV 2. على مستوى العالم كله HIV 1 هو اللي منتشر، يعني حوالي 95% من الحالات النوع الأول. النوع الثاني موجود في بعض الدول في غرب أفريقيا، وبالتالي ده ليه اختبار معين عشان نكتشفه. بالنسبة للاختبار لفيروس ال HIV، لو طلع سلبي بعد فترة النافذة اطمن، انت سلبي قطعيا، ولا داعي لإعادة هذا الفحص. زي ما قلت لكم، في بعض الشباب بيحصل له توتر، ندم، قلق، ساعات بيسيب شغله، ساعات بيهجر بيته، ساعات بيسيب زوجته أو خطيبته. كل هذه الأعراض طبعا نفسيا بيتأثر جدا. طبعا الحاجات دي مقبولة، ولكن لازم الشخص ينتبه ويعرف ان الفترة الزمنية، ويستشير طبيب على اساس تحديد الفترة الزمنية قبل ما يعمل الاختبار، عشان لما تطلع النتيجة تبقى النتيجة قطعية، ولا داعي لتكرارها، بدل ما نقعد نعمل التحليل مرة واثنين وثلاثة ونبقى متوترين ومكتئبين. طبعا مهم جدا جدا ان احنا نلاحظ ايضا ان في بعض الاحيان بيبقى مع ال HIV امراض جنسية اخرى، زي ما قلت ممكن يكون عنده سيلان، ممكن يكون عنده زهري، ممكن اساليل جنسية، ممكن هربس. طبعا الحاجات دي او الامراض دي مهم طبعا ان احنا نفحصها، وطبعا الطبيب المختص بيسأل عن الاعراض بتاعتها عشان يعمل الفحوصات اللازمة. احب انوه ان في استشارات، ويعني لو في حد عايز اي استفسار في صندوق الواتساب بتاع العيادة، ممكن يرسل لنا على الواتساب، واحنا ان شاء الله هنحاول بقدر الامكان نفيده اذا كان في اي مشكلة طبية او اي توتر او قلق في هذا الموضوع، او الشاب مش عارف اذا كان عنده HIV ولا ما عندوش HIV. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.